كشفت دراسة علمية هي الأولى من نوعها في المجتمع السعودي وصادرة عن مركز طب وبحوث النوم بجامعة الملك عبد العزيز بجدة أن 25% من السعوديين يعانون من الشخير، و20% مصابون بانقطاع التنفس أثناء النوم. وأشار الباحثون إلى أن العوامل الوراثية هي من أبرز أسباب ظهور الحالة. للمزيد حول الدراسة ينضم إلينا من جدة الدكتور أيمن بدر كريم، استشاري الأمراض الصدرية واضطرابات النوم. صباح الخير دكتور أيمن. يعني دائما بنسمع عن الشخير، وهذا موضوع انقطاع التنفس أثناء النوم هذا شوي مش مفهوم، فإيش الفرق بينهم أو أنه واحد منهم بيؤدي للآخر؟ صباح النور وشكرا جزيلا على الاستضافة. سؤال وجيه في الحقيقة. طبعا أهمية هذه الدراسة تأتي كما ذكر التقرير أنها الأولى من نوعها في المجتمعات العربية التي تبين مدى انتشار الشخير في المجتمعات العربية بصورة عامة والمجتمع السعودي بصورة خاصة. طبعا أهمية الشخير أثناء النوم تأتي لأن له مضاعفات كثيرة حتى ولو لم يرتبط بانقطاع التنفس أثناء النوم. ولكن الرابط بينهم كبير للغاية، أن جميع من يعانون من انقطاع التنفس أثناء النوم أو ما نسميه اختناق النوم أو انقطاع التنفس الانسدادي أثناء النوم يعانون من الشخير بنسبة 100%. بمعنى آخر أن الشخير هو العرض الأساس لوجود تضيق في مجرى الهواء العلوي، وقد يصل هذا التضيق خلال النوم إلى انقطاع كامل لتيار الهواء الداخل إلى الرئتين، وما يتبعه من مضاعفات كثيرة للغاية. فبالتالي الدراسة هذه بيّنت حقيقة، وهي النتائج الأولية في هذه المرحلة بعد رصد كثير من العوامل المرتبطة بالشخير وكثير من الميجرمنتس اللي احنا نسويها بالنسبة لضغط الدم وكتلة الجسم ومحيط الرقبة وغيرها من المعلومات الكثيرة المتوفرة على عدد العينة تقريبا كان 2682 شخص. يعني هذه عينة كبيرة للغاية من البالغين متوسطي الأعمار رجالا ونساء. العينة من 30 إلى 60 سنة، ونسبة النساء كانت حقيقة 51.5% مقارنة بالرجال. فهي يعني بقدر الإمكان تبين كثير من المعلومات التي نحتاج نحن في المجتمعات العربية وخاصة في المجتمعات الخليجية إلى معرفتها بالنسبة لانقطاع التنفس أثناء النوم ومظهره الأساسي اللي هو الشخير. دكتور، الدراسة كمان ذكرت ارتباط انقطاع التنفس أثناء النوم بعامل الوراثة وزواج الأقارب. بما أنك ذكرت أنه الشخير من أهم أعراض هذا المرض، هل يعني كمان أنه يعني الشخير له علاقة بالعوامل الوراثية؟ بالضبط، احنا بنحاول بقدر الامكان نعرف مجموعه العوامل التي تؤثر في مشكله الشخير وانقطاع التنفس اثناء النوم، ومنها زياده الوزن وارتفاع ضغط الدم والاصابه بالسكري وارتخاء سقف الحلق والتدخين وغيرها من العوامل. هذه الدراسه بالذات في المجتمع السعودي بينت ان هناك عامل جديد يظهر لاول مره في البحوث العلميه، وهو عامل زواج الاقارب. بمعنى اخر ان ابناء العمومه على سبيل المثال في مجتمعات كثير يغلب عليها الطابع القبلي يتزوجوا من بعضهم، فوجدنا أن هذا العامل واحد من عوامل الخطر للإصابة بالشخير لدى الأبناء، وكذلك وجود انقطاع التنفس أثناء النوم، لأنه يعني هو بالمنطق عموما أن الإنسان يأخذ صفاته الوراثية من الأب والأم، وكذلك الصفات التشريحية الداخلية من ناحية تركيب الحلق وسقف الحلق وغيرها من الأمور التشريحية. فوجدنا نعم، وهذه حقيقة الدراسة بيّنت هذا الشيء، وقدمت حديثا في مؤتمر رابط الطب وبحوث النوم الأوروبية قريبا قبل 4 أشهر كيعني واحد من عوامل الخطر الجديدة التي يجب الانتباه لها خاصة في المجتمعات الخليجية. نعم. طيب دكتور أيمن، ليش دائما هذه المشكلة مرتبطة عندنا بالرجال فقط؟ يعني طبعا الدراسة بتقول إنه في نسبة من النساء مصابة، لكن برضو النسبة فارقة عن الرجال أقل. صحيح، وهذا الفرق بشكل عام موجود في كثير من الدراسات. عادة الرجال يعانوا بنسبة الضعف من النساء من انقطاع التنفس أثناء النوم، وهذه الدراسة أظهرت أن 31% من أفراد العينة من الرجال يعانون مقارنة ب 16% يعانوا من الشخير. طبعا يعني هناك عوامل كثيرة تدخل في الموضوع من ناحية خلينا أقول لك إنه الفات ديستريبيوشن، توزيع الشحوم في الجسم، هناك عوامل أيضا خلقية، هناك عوامل هرمونية
تتدخل صحيح. في الموضوع توجد عند النساء لا توجد عند الرجال وغيرها من الأمور. حبيت بس أقول إنه كذلك يعني العينة بشكل عام ليس فقط 25%، ولكن إذا أضفنا حتى الناس اللي يشخروا بصورة متقطعة وأضفناهم نجد أن أفراد العينة تقريبا حقيقة 40% من أفراد العينة يعانوا من الشخير، سواء متقطع أو اللي نسميه هابيتوال أو المعتاد أو الاعتيادي. بمعنى آخر أنهم تقريبا من 4 إلى 5 ليالي في الليل، عفوا 4 إلى 5 ليالي في الأسبوع يعني يعانوا من الشخير. طيب. الهدف من هذه الدراسة بشكل عام تصور عام ودقيق بما لا يدعو بالشك إلى مدى انتشار انقطاع التنفس أثناء النوم، لأنه هؤلاء المرضى على فكرة بناخذهم اللي بيشخروا بناخذهم ونعمل لهم فحص في مختبر النوم للتأكد، سواء مختبر النوم المنزلي أو سواء مختبر النوم في المستشفى، للتأكد بدقة من وجود انقطاع التنفس أثناء النوم ومدى شدته. نعم. فهذه دراسة حقيقة يعني على المدى الطويل لمدة 2 سنين، والآن دخلنا في السنة الثالثة، وتظهر إن شاء الله نتائجها النهائية على هذا العدد الكبير غالبا في نهاية هذه السنة بحول الله. طيب، بما أنه ذكرت الهدف من هذه الدراسة وهو أنه يعني تعلنوا لأي مدى منتشر يمكن هذا الموضوع اللي هو انقطاع التنفس، هل معناه أنه توصيات ما بعد الدراسة أنه من يعاني من الشخير عليه أن يقوم بفحص لموضوع مرض انقطاع التنفس أثناء النوم؟ بدون أدنى شك كلامك صحيح. للأسف الشديد يعني ينقصنا التوعية خاصة لدى فئة الأطباء، لذلك نتائج الدراسة هذه يجب أن تعرض على المجتمع السعودي بشكل عام والمسؤولين في المجتمع السعودي، المسؤولين الصحيين في المجتمع العام في المجتمع السعودي، لأنه نعرف أن مشكلة الشخير وانقطاع التنفس بشكل عام تؤثر على مستوى على نوعية الحياة، وتسبب كثير من الأمراض المزمنة مثل ارتفاع ضغط الدم، الإصابة بالسكري، وحتى الوفاة المبكرة. ويعني تستنفذ كثير من الريسورسز أو الأمور الطبية والمالية بالنسبة للصحة، والضغط شديد على النظام الصحي السعودي، لأنه عدم تشخيص هذه الأمراض منها الشخير وانقطاع التنفس أثناء النوم يصيب بأمراض مزمنة تستنفذ كثير من الجهود الطبية على المدى الطويل. فبالتالي هذه الدراسة مهمة جدا على المستوى الاجتماعي بشكل عام والمستوى الطبي بدون أدنى شك على يعني سريعا بس دكتور. نعم. دكتور بس سريعا، اذا تقول الامراض اللي هي هذه الامور الشخير وانقطاع التنفس بتؤدي لها، لانه عاده بنتعامل معها انه امور بسيطه. ابدا ما هي امور بسيطه للاسف الشديد. انا كتبت عده تغريدات في تويتر عندي انه الشخير عمره ما يكون عرض طبيعي. عاده نعم. الشخير اثناء النوم يعني تضيق في مجرى الهواء العلوي، سواء بشكل بسيط لا يحتاج إلا علاج تحفظي أو علاج سلوكي أو دواء بسيط، أو أنه يصل إلى مرحلة طويلة كبيرة جدا من انقطاع التنفس أثناء النوم وهبوط نسبة الأكسجين في الدم، ويسبب مضاعفات على المدى الطويل. فبمعنى آخر زي ما قالت الأخت مهيرة، نعم أي إنسان يشخر خاصة إذا كان بمستوى يعني عالي ودائم يجب أن يعرض نفسه على طبيب المختص لتشخيص مشكلة الشخير وانقطاع التنفس أثناء النوم وعلاجها بشكل فعال. نعم. شكرا جزيلا الدكتور أيمن بدر كريم، استشاري الأمراض الصدرية واضطرابات النوم، وهذه الدراسة عن انقطاع التنفس أثناء النوم والشخير في السعودية. شكرا لك.